مرحبا يا حاج، الله يخلي لي اياك، ضل بخير. هذا هو أبي، ابن الشعب البسيط. إذا كيف يجوز لأخي سهيل أن يصفه بالطاغية؟ يا ميت أهلين وسهلين، يا ميت أهلين وسهلين، يا أهلين بالمختار، نورت الحارة، شرفت. الله يخلينا إياك يا أبو عبدو، الله يخلينا إياك. الله يسلمك. تفضل تفضل. والله بدي مر شوف فخي دقيقتين. تفضل حاكم القهوة على النار، ما بعطلك، عاوزينك بشغلة. إذا هيك على راسي تكرم عينك. تفضل تفضل. يا ميت أهلين وسهلين، شرفت الحارة والله، نورت والله. بقى هي هي القصة، المرة تعبانة كثير. تفضل إبراهيم بيك، هي القهوة. قبل ما اشرب القهوة يا مختار، اعتبر طلبك ملبى بإذن الله. قديش قلت لي بتكلف العملية؟ 250,000، هيك قالوا لها بالمشفى. بكرة بإذن الله بيكون عندك 500,000. روح يا أبو عبدو، إلهي. خلصنا مختار، والله عيب، والله ما عم نعمل شيء، قال من الواجب هاد. إلهي تمسك التراب يقلب ذهب بين إيديك. حسبي الله ونعم الوكيل يا رجال، وكل الله، والله أقل من واجب. خلينا نعرف نشرب القهوة على مهل، هات لشوف. تفضل. يا الله. ايه سيدي، ما قلت لي شو اخبار الحارة واهل الحارة؟ الكل عم يدعوا لك وبيبوسوا ايدك. ما فهمت علي، يعني حدا غير هالمرة الدرويشة لازمه شيء، بده شيء؟ اعتبر حاجته المقضية. ها الله وكيلك. كبير ابراهيم بيك، من يوم يومك كبير. استغفر الله، والله ما عم نعمل شيء، عيب الشوم يا زلمة. توصينا شيء يا مختار؟ مع السلامة يا أبو عبدو، يسلموا. يا عيب الشوم، بالخدمة، تكرم عينك. الله يخلينا إياك يا رب. على راسي. الله يحفظك ويديمك يا رب. ضل بخير. مع السلامة، مع السلامة. السلام عليكم. يا أبو خالد. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا إبراهيم بيك. شلونك؟ الله يعطيك العافية. حبيب، زلنا صندوق تفاح معيتك لشوف. على عيني. تفضل. خليلي اياك، حط لي اياه بالارض، ناولي تفاحة منه بمعيتك. شمس. الله يسلم الايدين، وي حقه سيدي. الله يعوض عليك. يا شباب، أمانة الله على حب النبي والله، اللي جاي على باله ياكل تفاح يمد ايده ولا يستحي. أمانة، ها هذا التفاح سبيل، اللي بيجي على باله لا يحرم حاله. الله يخلينا. الله يعطيك العافية يا رب. علي إبراهيم. أهلين. هلا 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 بالغالي. أهلين أبو فخري. أهلا أبو عبدو. خليلي إياك. لك تسلم لي، شرف، تفضل. يلا يلا. ما بدها يلا، ما في حدا، راحوا كلهم على الغوطة على حفلة مشاوي. شرف سيدي شباب، الله يهنيهم. تفضل تفضل. لا بالله، أعوذ بالله. يا الله. أهلا أهلا بأبو عبدو. أهلين بأبو فخري. زمان والله. إيه والله زمان. اسأل الله، اسأل الله هذيك الأيام، اسأل الله. شو حنيت؟ ايه والله يا ابو فخري حنيت، ايه والله. شرف. شو هاي؟ شو مالك سمعان بالتفاح؟ تفضل اقعد لحتى اجيب لك فنجان قهوة بعد السخنة. شرف. ايه على راسي.